مهداه إلى حبيب قلبي هشام الحاري. أنا أشهد أنك بالوفا رمز الأصحاب، غالي ولك عندي مكانه رفيعه. ماني سايرك يشتاق لك كل ما غاب، وإذا سمع ذكراك يرتاح ضميره. لك في مجال المعرفة قسم وأبواب، دايم ترحب بك وجوه العشيرة. الطيب ساسك والكرم لك 100 باب، عادات وصفات النشامة كثيرة. يا مرحبا تراحيب للريح جلاب، تشريف للغالي يوصل كل ديره. الشهم عزه بين ربعي والأصحاب، وأوقف بجنبه واخدمه واستشيره. واحسب تحياتي وشكري لك حساب الأهل الشهامة والكرم والحشيمة.